الجيوب الأنفية هي عبارة عن عدة فراغات في الجمجمة حول الأنف، قد تتجمع بها إفرازات مخاطية ثم تلتهب، وقد يتكون فيها صديد. يؤدي هذا الالتهاب لأعراض مزعجة مثل احتقان الأنف والإحساس بألم عند الضغط على مواضع هذه الجيوب، والصداع، ونزول إفرازات مخاطية بلون أخضر مائل إلى الأصفر. هذا الالتهاب يحدث لأسباب مختلفة مثل الإصابة بنزلات البرد أو الإنفلونزا أو تلوث الهواء أو التعرض لمواد مثيرة للحساسية. يحتاج علاج هذه الحالة إلى مساعدة تليين وخروج هذه الإفرازات المخاطية لتطرد معها الجراثيم المسببة الالتهاب. يمكن عمل حمام بخار عشبي للأنف والوجه، وذلك عن طريق تعريض الوجه لبخار ماء ساخن يلين الإفرازات المتراكمة في داخل الجيوب ويساعد في نزولها وتخفيف الاحتقان. إذا أردت الحصول على تأثير قوي، ضع في ماء حمام البخار زيت الكافور وزيت النعناع، حيث يتميز زيت الكافور بتأثير مضاد للبكتيريا، كما يتميز زيت النعناع بقدرة جزيئاته على التغلغل والاختراق، فتمر بسهولة إلى داخل الجيوب وتسلكها. يمكن عمله على النحو التالي: 2 لتر من الماء المغلي مع 5 نقاط من زيت الكافور مع نقطتين من زيت النعناع. ضع الماء المغلي في وعاء ثم أضف إليه الزيتين، ثم عرض وجهك للبخار المتصاعد مع لف فوطة حول الرأس لتركيز سقوط البخار على الوجه. كرر هذا الحمام البخاري بمعدل 2 يوميا ولمدة 10 دقائق للحمام الواحد. عليك عمل كمادات دافئة على الجيوب. جهز وعاء به ماء ساخن، ثم بلل قطعة من القماش بالماء، ثم ضعها على مناطق الجيوب المؤلمة والمحتقنة لتخفيف الألم والاحتقان بفعل الحرارة. يفضل إضافة بضع نقاط من زيت الكافور إلى ماء الحمام. كرر ذلك عدة مرات يوميا ولمدة 10 دقائق للمرة الواحدة، واحرص على تغيير الكمادة بأخرى عندما يبرد ماؤها. اشرب حساء دجاج بالثوم. لمساعدة تليين الإفرازات ومغادرتها للجيوب، اهتم بتناول سوائل ساخنة بوفرة مثل شاي النعناع والزنجبيل، ولاحظ أن حساء الدجاج الساخن المضاف إليه فصوص من الثوم النيئة المقطعة له تأثير فعال في تليين المخاط، علاوة على تأثير الثوم المضاد للعدوى. عليك مضغ شمع النحل، فإن مضغه يوميا يساعد في زوال احتقان الجيوب وتقليل الرشح، كما يمنح الجسم بعض الطاقة. تناول مغلي بذور الحلبة، حيث تفيد الحلبة في تليين المخاط والإفرازات المتجمعة في داخل الجيوب، مما يسهل بالتالي من تصريفها وزوال الاحتقان.